لاعب منتخب المغرب ابراهيم دياز، افضل لاعب في ريال مدريد في شهر فيفري. ابراهيم دياز وتتويج جديد للاعب على المستوى الفردي. ابراهيم دياز اللي يلعب وياخذ في temps de jeu في الفترة الاخيره، وهذا التتويج ياتي بعد منح الفيفا الموافقة والضوء الاخضر للمغرب لدعوة ابراهيم دياز، خالد. Donc يامال لاعب برشلونه، même pas في 3، في نهارين 3 ايام رجلوا له اوراق وعملوا له جنسية وعيطوا له équipe nationale ولعبوه. معناتها كان هما حبوا من الاول على ابراهيم دياز، ما نتصورش انه هما. لكن عائلته خالد اكدوا راهو اهتمام اسبانيا باللاعب، وجاء هذا على لسان جدته. حكينا إيه، علاش ما عملوش les procédures اللي عملوها ليامال؟ ممكن ماتلوا نوعا ما، والمغرب كانت اسرع، وممكن l'offre financière، الفلوس اللي تحط على الاتحاد هو بيدو الملكي المغربي. هو عمره بيدو توا ما عادش يسمح له باش يقعد يستنى. راهو معناتها 25 ans، توا 25 ans باش يقعد يستنى est-ce que اسبانيا باش تعيط له ما تعيطلوش، ينجم يعيط له في stage اللي من بعده. donc يقول لك هو اليوم المغرب فريق اللي منتخب عمل demi-finale في مونديال، قادر انه في 2025 يهز Coupe d'Afrique، يهزها في المغرب، باش يتعدى الكاس عالم، donc باش يولي راهو la star نتاع المغرب، كما شفنا معناها في الجزائر كيف كيف شو اسمه؟ شكون؟ اسماعيل بن نصر؟ عليه. لا لا، ال capitaine اللي باش يتنحى. رياض محرز. كما شفنا رياض محرز في، كما نشوفوا صلاح la star نتاع، هو يقول لك انا نولي la star نتاع المغرب، وباش يكون معناها هو اللاعب رقم 1. donc هذا c'est un choix عمله هو، ينجم يكون ناجح في الاختيار نتاعو، لكن mérite يرجع على الاتحاد المغربي، يرجع للناخب الوطني اللي قدر يقنعه باش يجيبوا معاه. projet هو بدا من 2017 مع ايرفي رونار، حكينا على التفاصيل، والركراكي كان له دور هام ودور كبير في استقطاب ابراهيم دياز اللي حكينا عليه برشا مرات في الحصة هذه وفي البرنامج هذا يا خالد به. اكيد هو راهو والله الحكاية تباهت شويه، هي ما نعرفش المنتخب الاسباني والاتحاد الاسباني مش قاعد يشوف في دياز، مش قاعد يشوف ال performance اللي قاعد يعمل فيها، احسن لاعب في شهر فيفري. est-ce que الاتحاد المغربي على مستوى عالي جدا في قوة ال négociation وقوه الاقناع، وكيفاش معناها نجموا يجيبوا اللاعب هذايا للمنتخب المغربي، كسب كبير للمنتخب المغربي. حتى يظهر لي ريال مدريد كان وجه رسالة شديدة اللهجة. عاتب الاتحاد الاسباني، قال اساتوا ادارة والتعامل مع ملف ابراهيم دياز. شوف عبد الستار، كما قال امين البارح، كان جت هي اسبانيا حاجتها بيه معناتها من الاول كما عملوا مع لاعب برشلونه. ما مش انا قلت، الكابتن غلط. الكابتن. اي الكابتن غلط، رمضان اثر فيك. صحيح امين، الحقيقة ال performance اللي فيها الشهرين surtout الاخرانيين، كل ما يدخل يقدم الاضافه، جاب زوز ثلاثة ماتشوات وحده، surtout ماتش ليبزيك اللي نذكروا البونتو، الهدف اللي سجله. باليسار. باليسار، هدف ممتاز وحط حل. صحيح، معناتها يستحق الحقيقة من اكثر الملاعبيه في مدريد تو en forme. كسب كبير المنتخب المغربي انه دياز يكون معاهم، والحقيقة باش تكون اضافه كبيرة للمغرب. حتى على موقع الليغا الرسمي عبد الستار، يتم تغيير جنسية ابراهيم دياز الى الجنسية المغربية بعد تاكيد انه دياز سيمثل منتخب المغرب في قادم المواعيد، والبداية باش تكون في شهر مارس او اخر شهر مارس.